السلام عليكم، محدثكم من أراضي العرب أوطان العلم والإيمان سابقا وحاليا الخرب. في شهيد غزاوي بيناديل الحق سوداني اتضرب، يميني سوري شمالي ليبي بيصرخوا أواني اقترب، وأنا بكلم حيطة وراها جهل ورقص وزيطة. ضحوا بأحلامنا البسيطة واعتبرونا شعوب عبيطة، خيرنا بوسط وكم قصيدة وتعود الدول مريضة. مجتمع بيحرق البترول عشان يشفي الصيدة. نسونا المعركة ومسكونا الميديا، كتبوا تاريخنا بالرصاص وقدموا لنا ويكيبيديا. صغروا لنا طبق الدنيا وطلبوا في الحرية فدية، سابوا لنا الكلام والأفلام عشان عارفين أقوام كوميديا. قول لي ازاي هتحيا الدولة والسكان أموات؟ ازاي هنعلي الراية واحنا بنجاهد عالشاشات؟ شايفين إبليس في المركبة بيوسوس أرض الميعاد. ما أشبه اليوم بالبارحة كل أوطاني العراق. مشكلتي إن حقاني وبتمنى عالم طاهر في ابن العصر وحكم الظاهر بدون تلميع المظاهر. في غزاوي بيحصد الزيتون وفي سوداني ظاهر، وفي طفل فوق الجبل بيقول أنا العربي القاهر. مشكلتي إن عربي في بلاد غدارة، هذا السيف لا نرى بيه اللي خلانا في الحارة. مشكلتي إن شعبي لا مبالاة جبارة، حزين يا وطني على ركاب العبارة. مشكلتي إن عربي في بلاد غدارة، هذا السيف لا نرى بيه اللي خلانا في الحارة. مشكلتي إن شعبي لا مبالاة جبارة، حزين يا وطني على ركاب العبارة. أهلا يا زول، ازاي الصحة وايه اخبار الفاشر؟ انا قدامي شهداء وجرحى بس مش لاقي بث مباشر. شايف عربي سلم حارته بمؤامرات الجيش العاشر، باعوك بالاجنبي ومفيش مستفيد ناشر. راح في الاستعطاف الان ولا السودان اتشهق قليل؟ اقوام الجزيرة دخلوا بالطلق المسيل، مدفون صاحي عشان الوطن ملقى الشعب يقول له ميل. مشهد ناقص، ظلم زايد، صفقة ب50 مليون عيل. السودان ضحية والهدف طليق، احنا شطر في التنديد وسايبين الاعداء طريق. الجوالات الخاسدة ما تستخدمش في اطفاء الحريق. شوف في كم مجاعة وحفرة من مرتزقة الطريق. مدن محتلة كالعة الفقر سووها بالتراب. هاتولنا دعم بالبطيء عشان الاسرع جاب الخراب. صوروا لنا الوضع ولا الامر ممنوع الاقتراب. ما بقتش قادر احس بفرحة وكل الدول في اضطراب. امتى الحرية؟ امتى يطلع من السودان ازهري؟ امتى الصور الذهب يرجع يقضي على المفتري؟ صراع الارض ملك ناسها مش للفكر الاستثماري. هلاونا على تريزو للوطن المشتري. مشكلتي ان عربي في بلاد غدارة، هذا السيف لا نرى بيه اللي خلانا في الحارة. مشكلتي ان شعبي لا مبالاة جبارة، حزين يا وطني على ركاب العبارة. مشكلتي ان عربي في بلاد غدارة، هذا السيف لا نرى بيه اللي خلانا في الحارة. مشكلتي ان شعبي لا مبالاة جبارة، حزين يا وطني على ركاب العبارة. مين موافق على إراقة الدماء والتهجير؟ مين في سوريا والسودان ما بيحلمش بالتغيير؟ كم واحد من اخواتنا اسير عمال بيصارع المصير؟ صواريخ ودمع غسير وانتم تحت سول عصير. هعيش ازاي وكل يوم كل ده بيتقتل؟ اتكلم ولا اتكتم؟ اثور ولا اكبر وامشي عدل؟ من كتر حزني عليك يا بلادي بقيت اتم. انا السبب في سكوتي وانتوا اللي اكبرتونا اتشتم. بنزف عروبة وانا ماسك في ايدي طوبة، وجنسيتي برا مشطوبة وكل حتة فيا مضروبة. لهونا في اكل العيش وبكره والعزوبه لازم تكش، هتطلع ارهابي حريتك غير محبوبه. يا ايها العرب هؤلاء رعاع، كنا في يوم من الايام اسياد وهم جياع. مررنا بفتره اضمحلال وصرنا بحق الانتفاع. اصبحنا الطرف المستضعف اتقنا الدفاع. طول عمر عزتنا بتدرس في التاريخ الغربي. لو قلتولي حي على الفلاح نزلت الحرب حربي. اخويا دمه سال وما اتحركتش واسمي عربي. نفسي اقف جنبك بس انا واقع من كتر ضربي. مشكلتي ان عربي في بلاد غدارة، هذا السيف لا نرى بيه اللي خلانا في الحارة. مشكلتي ان شعبي لا مبالاة جبارة، حزين يا وطني على ركاب العبارة. مشكلتي ان عربي في بلاد غدارة، هذا السيف لا نرى بيه اللي خلانا في الحارة. مشكلتي ان شعبي لا مبالاة جبارة، حزين يا وطني على ركاب العبارة.